بناتي كي دايرين بخير صحه لاباس، كنتمنى تكونوا بحاله جيده. اليوم غادي نديروا واحد الشهده، واحد الشكل اخر، واحد الشكل جديد. راه تجي رطبه بزاف وتجي زوينه. نشوفوا المقادير ديالها. المقادير عندي هنايا واحد نص كيلو ديال الفورس، والخميره معلقه كبيره ديال الخميره معجونه، خماره واحده، واحد القريصه ديال الملحه ولا واحد نص معلقه ما عامراش ديال الملحه غير شويه، نص كاس ديال الزيت، واحد البيضه، 3 المعالق كبار ديال سنيده، واحد قشور ديال الليمونه، هكا حكيتها ليمونه كبيره القشور ديالها، 2 معالق كبار ديال الحليب غبره او نيدو، وميها دافيه باش غادي نجمعوا الخليط. نبداو على بركه الله. غادي ندير سنيده، راه تجي رطبه زوينه بزاف. البيض كندير كلشي مع بعضياته، نيدو، القشور ديال الليمون. قشور الليمون تقدروا تعوضوهم بالفاني الا بغيتو ديروا الفاني منسمه بالفاني تجي مزيانه. خماره والزيت، صافي كلشي غنديرو مع بعضياته. غادي نجمع هذا الخليط هكا ويتعجن مزيان، يتدلك مزيان. وغادي نوريكم الطريقه ديالي باش تنسرع التخمار. الا من بعد ما ندلكوها مزيان غادي نخليوها تخمر. الا بغينا نسرعوا التخمار، ما نبقاوش نتسناو بزاف. كندير الكوكوط، كنسخنها فوق من البوطه غير كتدفى شويه صافي، وكنحيدها كندهنها بالزيت، تنحط فيها العجين، تنغطيها، تندير فوق منها شي فوطه صافي، وكنخليها غير واحد نص ساعه كاع صافي كنلقاها خامره طالعه. صافي دابا انا جمعت العجين هكا، انا غادي نديرو يتدلك مزيان ونتلاقاو. هاد العجينه من بعد ما دلكات راه تجي هكا رطبه، غادي نجمعها. ها هي نتوما راه تجي رطبه. الكوكوط راني سخنتها هكا من التحت ومن الجناب، دورتها هكا على البوطه، راه عندي دافيه ماشي سخونه بزاف، غير دافيه. غادي ندير فيها الزيت، ندهن الجناب، ندهنها كامله، الكوكوط من التحت ومن الجناب، وندير فيها هاد العجينه هكا، ندوزها كامله بالزيت صافي، ونسد عليها وغادي نغطيها بشي فوطه، نغطيها هكا كلها ثقيله، ندير عليها شي زيت ثقيل، غادي نغطيها وغادي نخليها واحد نص ساعه صافي، راه غادي نلقاها طالعه، وديك الساعه ان شاء الله غادي نشكلوها. صافي ها العجينه ديالنا من بعد ما خمرات راني خليتها واحد الساعه الا ربع، ها هي خامره، نحيدو منها الغاز اللي فيها صافي، وندوزو دابا نسرحوها باش تشوفوا طريقه التشكيل. باش نشكلوا الشهده ديالنا غادي نحتاجوا الكونفيتور. عندي انا كونفيتور ديال الموندارين والكوك، بغيتو ديروا كونفيتور ديال المشماش ولا ديال البرتقال اللي بغيتو، هما اللي كيجي فيهم مزيان من الاحسن. وهنايا عندي الكوك. صافي غادي نرش هنا بالدقيق، وغادي نسرح هذا العجين، غادي نسرحوه بالدلاك، نبقى نرش بالدقيق ونسرح. غادي نحاول نسرحها كامله على شكل مستطيل. صافي انا غادي نسرحها هكا كامله، نديرها على شكل مستطيل ونشوفوا الشكل ديالها كيفاش غادي نديروا ليها من بعد. من بعد ما سرحتها هكا على شكل مستطيل غادي ندهنها كلها بالكونفيتور، غنسرح هاد الكونفيتور كله هكا عليها. ندهنوها كامله مزيان صافي. من بعد ما دهنتها كامله بالكونفيتور غادي نرشها هكا بالكوك صافي، نغمرتها كلها بالكوك وغادي نبدا نلويها. ندويها هكا كلها
صافي هكا. غادي من هنايا غادي نجمع هكا هاد العجينه مع بعضياتها باش تلصق. نحاول نقاد هاد الاطراف بحال هكا. صافي نقادوها. دابا غادي ندير واحد الموس اولا خيط وغادي نقطعها هكا دواوي. نقادوها صافي. من بعد ما صايبناها انا درت هنايا خيط كيقطع حسن. صافي نقطع بحال هكا، ندوز هكا الخيط من التحت، نحاول نجيبهم بنفس القياس صافي ونقطع. غادي نستمر هكا حتى نكمل هاد العجينه ديالنا. نقطعوها كلها نقطعوها هكا دوائر. راني وجدت المول دهنتو بالزبده ورشيتو بالدقيق. غادي نوريكم هو فاش غادي نستف هاد العجينه ديالنا. غادي نستفوهم هكا حتى بعضياتهم هكا كما تشوفوا. غادي ندير هكا وحده الوسط وغادي نقطع الدوائر اللي قلت لكم اللي باقي ليا من العجين وغادي ندورهم هكا كاملهم في هذا المول. صافي غادي ندير وحده حتى نكملهم. هنا خواتاتي انا استفت هذوك الكويرات ديالنا. انا استفتهم هكا في المول تندير وحده. ملي قطعت وبديت تنستفهم راني شعلت الفران. غادي نخليه شاعل واحد القصيم غير يدفى ونطفيه وعاد غادي نخشي المول يخمر باش نسرع عمليه التخمير. ما بقاش نتسنى فيه. الا ما عندكش الوقت ما كنبقاش انا نتسنى حتى كيخمر على خاطرو. كنشعل الفران داك القصيم حتى كيدفى الفران وكنطفيه وكنخشي المول هكا في الفران حتى كيخمر. راه كيخمر بالزربه قسمين ربع ساعه كتلقايها طالعه. ونكملوا التحضير ان شاء الله. صافي ها هي من بعد ما خمرات انا خرجتها من الفران. كما قلت لكم كنت في الفران دافي راه ربع ساعه كاع كتخمر. ها هي واحد الكويره حتى هي بقات انا درتها هنايا حتى هي خمرات. وجدت هنا واحد البيضه فيها شي قطرات ديال الخل وشعلت الفران يسخن. صافي انا غادي ندهنها كاملها بالبيض وندخلها الفران طيب. راه غادي طيب على نص ساعه ولا ساعه قل الثلث كاع. الفران راه كل وحده عارفه الفران ديالها القياس ديالو. صافي انا غادي ندهنها كامله وندخلها طيب ونشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله. ها هي خواتاتي الشهده ديالنا بطريقه مختلفه هي وجدات. صافي ها هي طابت. من بعد ما طابت راني دهنتها بشويه ديال الكونفيتور ورشيتها بشويه الكوك. ها هي ديك الكريصه اللي بقات بوحدها حتى هي دهنتها بالكونفيتور حتى هي ورشيتها. صافي نقطع لكم واحد الطريف منها. جربوها راه كتجي زوينه ورطبه مع داك الكونفيتور والكوك من الداخل راه كتجي بنينه كتبان ليها بزاف. هانتوما شوفوا الشكل ديالها راه كتجي قطنيه رطبه وزوينه. هانتوما كتجي بنينه مع داك القشور ديال الليمون تيبننها كتجي زوينه. كنتمنى تجربوها وفرجه ممتعه. وكنتمنى الفيديو اليوم يكون عجبكم. وكما ديما ما تنساونيش من الاشتراك. اللي زار القناه ديالي مرحبا به. اشتراك ولايك ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. خليت لكم الراحه. مع السلامه.